ما كينجحش لكم الفقاص وكيتهرس لكم دائما. بهذه الطريقة اللي غنشارك معكم غادي تولوا دائما تحضروه وغينجح لكم 100%. 6 البيضات، زلافه ديال السكر سنيده، قبصه ديال الملحة، sachet ديال ال vanille. كنخلطوا كلشي في واحد القصريه وتنديروا زلافه ديال الزيت، ومن بعد غادي نضيفوا زلافه ديال الزنجلان. طحنتو غير واحد شوية، ودرت نصف كاس ديال اللوز قد في الماء زهر، ودرت الدقيق وشوية ديال الخميره. كنجمعوا العجين على هذا الشكل، ومن بعد كنقطعوها على القطع 4 تقريبا على هذا الشكل. صافي كنروليوها على هذا الشكل وكنديروها في واحد اللاطه اللي غندخلوها للفران. قبل غادي ندهنوها بصفر بيضة وشوية ديال نسكافيه، وكندخلوها كطيب نص طيبة، ومن بعد كنخليوها ترتاح وكندير لها شي زيفه ولا شي فوطه فازقه، كنبيتوها ليلة كاملة. ومن بعد كنقطعوها على هذا الشكل كما شفتوا، ومن بعد كنستفوها في اللاطه اللي غنرجعوها للفران. الفران مسخن على 180 من الفوق.